مروح على ساقيه والدنيا معبيه بالماء هكا. وين الحكومة وين اللي شنو هذا؟ حافظ فيهم والله فضيحة بجميع المقاييس والله. انا واحد شاقي نخلصو، انا خليت الكرهبه مطيشه ومروحه على ساقيه. نخلص يمرجك على الفينيات، يمرجك على كل شيء، كل شيء نخلصوا فيه من عروقنا ومن جواجينا، في الاخر هاش لاقين دورنا وخلي نشوفوا ده. يا اما تخرج بكرهبتك تخسر من بعد تحضر زوز ملايين ولا من الباب الواطي اذا ربي يطيح بيك، يا اما هكا حالتك هكايا مرمد نساء كبار صغيرات مروحين من السبيطارات غاطسين في الماء. لينا ربي بالحق، لينا ربي، البلاد هذيا لها ربي بأتم معنى الكلمة بالحق والله. ربي معنا نصبر. normalement راهو هذايا كل ما يصير، كان جات التعبير تخدم على رواحها راهو هذا كل ما يصير. اما ربي يهديهم. اللهم صل على النبي. راك تشوف خويا، اللهم صل على النبي، ان شاء الله ربي ديما يرزق، ربي يعطيه خير. سبوا شوية شيء تشوف خويا تحبس الدنيا كامل. راك تشوف صاحبي الواحد باش نحكي لك من داخل ومن برا الواحد مبلوع. ستر الله، ان شاء الله ربي يرحمه وكاو. ياك تشوف مش واحد مش اثنين طاح في رقارة صح. والله شيء اسف على البلاد هذايا صح. هاك تشوف حالة كارثية والله. حالة كارثية. كارثية على الاخر. خاطر العرب مداهنين، منافقين، سراق، كذابة، فشفاشة، ما تنقص حتى شيء. وكان من الاول ولدي كيف يخدموا طرقات ويشوفوا الاحلاق كيفاش تمشي للخارج، ظل تصب القلال فهمني كل شيء يمشي. عليك تصب درجين تفيد البلاد هاك. تغرق ها سرويل تغرق مناش من خدمة الكربون الناتج. انا 76 في المانيا قال لي رد بالك تمشي مع الكربون الناتج. انا ديما وحدي نعيش كربون ناتج خاطر كذابه شفاسف سراق يحمل وكي ظل حاجته بيك في قضية يولي لك هكا قضاء شورو. انا كياسات معبيه بالماء، وسائل النقل العمومي مع شرقاهم جملة، النفق اللي عندنا يتسكر بالماء. عليه علاش؟ على خاطر البنية التحتية ماهيش مخدومة على قاعدة، على خاطر كي يعملوا chantier يحلوا les égouts ما يصلحوهمش وما يرجعوهمش كما يلزم، واحنا déjà مبنيين قدم من تاريخ تونس، ما عندناش des égouts اللي يحملوا ال capacité نتاع الشتاء الكل هذيا ونتاع كمية الشتاء اللي فهمت، يلزم معناتها يعاودوهم على قاعدة صحيحه ويعاودوهم معناتها بطريقة انه يخموا على 30 سنة لقدام، فهمت؟ تو انا عندنا في نسكن في الحومه نتاعنا يحلوا كياس ويخليوه محلول حتى تولي هاو تو موجودين، حتى تولي معناتها البلاصة هي النقبه هي بيدها اللي الكعب الكل تهبط فيها، معناتها اللي يكسر كرهبته واللي يغطس فيها واللي يطيح فيها وكل واحد كيفاه، فهمت؟ هوني نحكيو على 3000 سنة حضارة، هوني نحكيو على مليارات صرفت على البنية التحتية، وينهم هذوما الكل؟ ما فماش مليارات، وين تشوف فيهم؟ المقاول اللي ياخذ chantier مع عند البلدية ولا ما يكملوش. يبدا فيهم ما يكملوش ويخليه محلول وما فهمت وما فما حاجة في les appels d'offres هذوما، فما حاجة اللي مش مفهومه معناتها في البلاد. يلزم البلديات تقوم بخدمتها خاطر المواطن الحق تعب من الشيء هذاك. البنية التحتية بتيجي من 100 سنة، من اساسها زمان انبنت البنية التحتية. اذا بتيجي هلا الحكومة بتطورها، عرفت علي؟ بتطور فيها، بتحاول انه توسعها شوي، اما ما بتقدر تغيرها لانها هي انبنت من 200، يعني الحكومة هون ما لها علاقة، اللي عمرها من 200 سنة هو اللي هي، يعني يقيم البلد كلها ويعمل بنيه تحتيه جديدة ما بتزبط. بعدين بيقول لك باوروبا انه انا مقيم باوروبا وعايش باوروبا. احكي لي انت مقيم في هولندا، احكي لي هولندا كي تقعد تصب الشتاء معناتها نهارين 3 ايام تصير معناتها فيضانات ولا عادي معناتها؟ لا شيء، هولندا بتقعد طول السنة مطر، يعني نحن ما عندنا شهر وشهرين وثلاثة، حتى بالصيف بتمطر. هولندا بالاساس هي بيقولوا عنها ال Netherland، يعني الارض المنخفضة، عرفت علي؟ هن عاملين هذا الحساب، اذا بتمطر يعني ايام بتمطر بسرعة 100 المطر، فعند البنية التحتية بتقدر تغب المي. بعدين هولندا من البلاد الاوروبية، مو كل الدول الاوروبية متطورة، يعني هولندا بالاساس عند الزفت سفنجي، بتمطر بتغب المي، يعني بتطلع عم تنزل بكميات كبيرة، بس تلاقي الارض المي عم تشربها الاسفلت، وهذا اسفلت حديث يعني هلا بلشوا يشتغلوا عليه، بس هولندا من 20 سنة مساويته، فما لها علاقة يعني كل دولة هي، بس هولندا عندها امكانيات تعمل بنيه تحتيه قوية جدا، يعني فلوس. لما جل المقارنة معناتها ما نقارنوش. لا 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 ما تقدر انا اقول والله الغني قدام هي او شيء. هولندا بالاساس هي عندها امكانيات، عندها فايض مال، وعندها بتقدر تساوي هالشيء، بس هو ما يحط هلا الشاب اللي كان الزلمة اللي قاعد يحكي الاخ هون يحط بلاء على الحكومة، والله مطرت. هلا الحكومة شو يعني بينزل له الوزير يفتح له طرقات جديدة يعني مشان يمرق؟ هي بنيه تحتيه عمرها من 200 سنة، بيطور له اياها، بنظفوها، بيظبطوها، بس ما بيجي بيسوي له اياها هلا، لا يحط كل شيء تراكمات اغلاط قديمة بيحطوها على الجديدة، يلا. بعدين تعال ارجيلي انا اغنى، انتم ولا السعودية؟ انتم ولا الامارات؟ انتم ولا قطر؟ السعودية بس تنزل المطر بتغرق الدنيا، عندها استعداد السعودية تصرف مو بنيه تحتيه، على كل الدول بتعمل لهم بنيه تحتيه، ما عندها بنيه تحتيه السعودية، مزبوط؟ شو تونس وشو السعودية؟ هيك بتقارن، ما بتقارن تونس باوروبا، قارن تونس بالسعودية، السعودية ما عامله، كل سنة بيقول لك فيضانات وصار تدمير وسيارات راحت، يعني في فرق يعني، عرفت علي؟ فيعني خفوا شوي شوي على الحكومة، حكومة حكومة حكومة، الله يعينهم. بالنسبة للبنيه التحتية من عهد الاستعمار، الدولة معناها من عهد بورقيبة واللي بعده ما خموش في البنية التحتية. بالنسبة للقنوات وال معناها ماء الصرف الصحي وماء الصرف معناها البحر والماء نتاع المعامل والتلوث وكذا، ما خموش في الشيء هذاك. ايش نقول لك، هما توا البنية التحتية وال كما نقولوا الحلاقم وكذا، معناها من عام قبل عام 60 معناها ترنيت، معناها كترنيت وسيمان ما خموش فيه، فلوس الصرف فيما لا يعني. احنا نقولوا راهو باش ما نظلموش العباد، مع عهد بورقيبة عيد ميلاده بالملايين وبالمليارات وبكذا وكذا والناس تغني، ما خموش في البنية التحتية. هذه غلطه كبيرة في الحكومات المتعاقبة. شو اللي نجر عليها؟ بشوية بشوية الحلقوم يتفلق وكذا وكذا. معناها توا نحن البنية التحتية برك، ما نحكيوش على الاقتصاد ونحكيو على المديونيه نتاع الدولة. يلزمها مليارات. المليارات وين ماشي؟ مليارات ماشية، العباد ولا تنهب، اللي عنده سلطة وياخذ كرسي يستغل استغلال النفوذ، يستغل النفوذ نتاعو، معناها جاي فالس باش يولي يعبي le maximum. اليوم التونسي المواطن التونسي ولا مسكين قبل ما يخرج من الدار يشوف النشرة الجوية باش يعرف ينجم يروح في transport ولا، على خاطر اليوم تصب في بلادنا شوية شتاء، transport public ما عادش تلقاه، لا تلقى كيران لا تلقى متروات. نحكيو على ال transport، ال transport فيه برشا معناها برشا عيوب، لا برشا عيوب. تو بين المحطة والمحطه، المهندس اللي عمل بين المحطة والمحطه المسافة مات على روحه، ça y est ما فماش مراجعه، ما فماش مكتب دراسات. بين المحطة والمحطه 200 متر ولا 150 ولا 30 ولا 40 متر، المواطن يمشي على ساقيه، ما فماش دراسة معناها محكمة. عندنا كفاءات في تونس ما يحبوش يخدموهم، فهمني؟ فما دراسة، الدراسة مكتب دراسات علاش يعملوه؟ مكتب دراسات والشؤون القانونية والمحامي راهم واجب. تمشي خويا انت تشري ارض ترمي روحك وتخرج لك شفعه ووراثه وكذا. فما مكتب دراسات، التذكرة ب 50 ولا ب 60 فرنك تقعد بال10 وب8 سنين ما تزادش. شركات النقل فما تجاوزات، فما صفقات فساد شبهه. شو معناها صفقات فساد؟ كي رانا مطيشه في الدب ونحي من هذه وركب في هذه، فماش مراقبة. شيء وزارة النقل يا خويا راقب. ساعتين شتاء تولي فيضانات، علاش؟ علاش؟ خاطر مسؤولية الدولة اللي معناتها الادارة بصفة عامة ماهيش عاطيه اهتمام كبير للامور هذه والبنية التحتية اللي هي معناتها عندها دور كبير. راك تخزر انت كيما تبدا كيف هكا شتاء وكذا، معناتها تبدا الحالة مش عادية، واحد معناتها يتعطل على مصالحه وعلى برشا حاجات، يتعطل باش تتعطل ساعة وساعتين على باش تمشي تقضي امورك. الله يسامح الادارة كهو. اليوم كان في تونس تصب الشتاء البلاد كلها تحبس، لا تلقى transport، بتبان نحكيو على transport public، معناتها مش تلقى مترويات، مش تلقى كيران، كان عندنا نفقره باش يتبلع يتسكر بالماء، العباد تولي ما عادش تتحرك، اللي مشمر سرواله اللي منحي صباته، عليه؟ والله معناتها توا معناتها تعودنا بالامور هذه، ولات حاله عادية معناتها، اللي انت باش تطالب وباش تتكلم معناتها شيء معناتها ولا معتاد، فهمت؟ كل يوم تصير حالات كيما هكا وتبدا شتاء قوية كيما هكا، تبدا حاله كارثية. الوقتها معناتها الله اعلم ايش باش تعمل، باش تطالب مسؤولي الادارة في بالهم، هما قاعدين يخزروا وقاعدين يشوفوا بعينهم شنو الحل. الحل عند ربي خير، ربي فرج على تونس وكاو. كلها مسؤولية ادارة، مسؤولية خدمات، مسؤولية معناتها نتاع امور بلديه ترجع كذا، وملول على الخدمة معناتها صحيحه ملول، ما فماش خدمة صحيحه، ما فماش خدمة معناتها بقلب وضمير، فهمت؟ كان معناتها الحكاية تتخدم ملول على قاعدة صحيحه تقعد ديما حاجة باهيه وحاجه مزيانه. هما لا، فما حاجات حاشاك مقاولين ولا ما عرفش كيفاه الحكاية، عدي وعندنا مثل شعبي يقول لك عدي كعور واعطي الاعور، فهمت؟ وربي يهديك. هو مش كان في الشتاء هو برشا حاجات على تونس، ان شاء الله ربي يفرج عليها وكهو. 3000 سنة حضارة، بنيه تحتيه، مليارات صرفت على البنية التحتية نتاعنا، وينهم هذوما الكل؟ وينهم؟ لا شيء، ما فما شيء، ما فما شيء، كانهم ما صرفوا شيء، كانهم ما صرفوا شيء، كانهم ما عملوا شيء.